يما راهي الوحدة ومازال ما درتيلناش فطور، كرشي راهي فارغة من صباح تصفر. روح قول لباباك يقضي ندير لكم الفطور. انا نروح نقول له صح، راني رايح. بابا قالت لك يما شرينا القضيان باش درنا الفطور ناكلو، جوعنا. تعرفوا غير جيب جيب، ما كاش كاع هاك. روح قول لها واش تسحقي. يما قال لك بابا واش نجيب؟ قول له جيب البصله، الكازوز، البيض والكاشير. بابا قالت لك تجيب لنا البصله والكازوز والبيض والكاشير. الكاشير والفتو تتقلشوا. روح قول لها ما عنديش باش نشري الكاشير. يما قال لك ما عنديش باش نشري لكم الكاشير. روح قول له هذوك مسؤولياتك، دبر راسك كيفاه دير. بابا قالت لك هذو مسؤولياتك ودبر راسك كيفاه تجيبو. روح قول لها كي ديري انت مسؤولياتك، حوسي على مسؤولية الناس. اسمع، كي انت كي امك راكم بديتو تطلعوا لي الزبل للراس. روح قول لها تكتبهم في ورقه. روح. يما قال لك اكتبيهم لي في ورقة. روح روح جيب لي ورقه، مازالت عنده عقلية الخرا تاع الكوافا. بابا انت عندك عقلية دايرة كي الخرا وكافي. هكا قالت لك يما، ماشي انا. عقلية الخرا.